كتكون شي حاجة في المكتب، ما راهش في المكتب الخوت وصافي. المهم ندخل بدا الإراب وغاد ديك الساعة نتذاكرو. عارفين داك المثل ديال مشى يكحل عور عينيه، ها هي ليا انايا. صبروا شوية الخوت. ايوا وقف. هاينا الخوت راه خصني كما شفتوا الخوت. المهم كان ال box عندهم مكرفس العود، وخرجت ودوشت له ونقلت معكم، درت معكم واحد الفيديو كندوش العود، وجيتها فينا كنكس ليه وداكشي. المهم الخوت من بعد عاد ديك الساعة نهضر معكم في هذا الموضوع. الموضوع اللي بغيت نسول عليها الخوت هو العود. الحمد لله نتوما شفتوا راه تبارك الله بدا كيربي الحالة ديالو، لكن الخوت العلف ديالو ما كياكلوش. هو فيها دابا مخلطه فينا شعير وقمح ونخاله وهذا، هو كيخليها هنا فينا كياكلش، كياكل غير ديك البركة قليله صافي وكيسمح في سميتو، ما عندوش الشهية كاع للماكله. هادشي راه من الصباح. المهم انايا صاوبت له البلاصة ديالو هادي، داك التبريك كيكون فينا عندهم فينا مجموع ديال ال fourrage وداكشي كدور هنا فينا، لحقاش بعض المرات كيخلي كيكفح السطال ولا ديال الماء، وكي هاد البلاصة هادي كتجمع له الماء هنا فينا. رديت له داك التمن هذا، رديت له هنا فينا للفراش. وهذا الشيء اللي كاين الخوت. المهم انا غادي السلام عليكم الخوت، كيف راكم؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ بخيرين هانيين؟ نتمنى من الله يكون كلشي على خير وبخير. ولقيت جميع المتتبعين ديالي ولا المشاهدين ديالي لقيتهم على خير وبخير، لا هما لا الوليدات ديالهم لا الوالدين ديالهم لا العائلات ديالهم. والله يدير الخير الخوت. باش قلت لكم داك المثل ديال اللي جاي كحل عوار عينيه، هي ليا انايا. كما قلت لكم الخوت، نقلت معكم الفيديو، خرجت إراب ندوش ليه ونقلت معكم الفيديو، وجيت هنا عاوتاني كنكست ليه هاد البلاصة هادي. الحمد لله المحتوى ديالي راه هادشي اللي فيه، والحمد لله الخوت اللي متبعيني واللي كيشاهدوني راهم شايفين المحتوى ديالي كيفاش داير. المحتوى ديالي انايا فيه التربية ديال الخيل، كيفاش كنعيش مع الخيله فينا في اليوميات ديالي، او الا مشيت للفلاحه، الا كنت درت شي حاجة في الفلاحة ولا شي حاجة كنشاركها مع الخوت. مشيت لشي موسم ولا شي حاجة كنشارك مع الخوت داكشي اللي عشتو في الموسم ولا هذا. كنت مع الكسيبه كنشارك معكم داكشي اللي عشتوها في نفسكم مع الكسيبه ولا شي حاجة. المهم هادو هما اليوميات ديالي، انا الا درت شي حاجة في اليوميات ديالي كنشاركها معكم. المحتوى ديالي الحمد لله راكم شايفينه كيفاش داير، واللي ما عجبوش المحتوى ديالي او اللي بغى شي حاجة تغير في المحتوى ديالي ولا نزيدها في المحتوى ديالي ولا شي حاجة، يدير شي commentaire يقول لي ودي شنو، الا كان شي حاجة ما كاين شي حاجة ما تقاد ولا تعوض نعوضوها. هادشي اللي كاين الخوت. واش قلت لكم هاد المثل ديال جاي كحل عور عينيه، هو نقلت معكم انايا الفيديو، دوشت العاود وجيت فينا نكست ليه. وهذا التليفون مؤخرا ولا كي يحبس ليا التسجيل، عمر بزاف وتقال وبقى كيحبس ليا التسجيل. مشيت انايا بغيت باش نقص شي فيديوهات ولا شي حاجه، غير باش نكمل بعدا غير الفيديو هذا. المهم مشيت نقص شي فيديوهات ولا شي حاجه، نقص الفيديوهات كاع كاملين في مره، مشى داكشي اللي سجلت كاع كامل مع ايراب هاد الصباح كله مشى، ولا اللي درس قديم ولا شي حاجه، كاع كلشي مشى. والمهم دابا اكتفيت من هنايا صافي. فاش مشيت نجيبو هذا رديتو لهنا فينا، قلت لكم شنو كاين، وكنت مصر على انني باش نسول اللي كيعرف شي حاجه. انا عييت مع براوات ديال الشهيه، عييت معاه بحال مثلا هكا، يعني شي حاجة هكا ديال العشوب، حلبة في المثال ولا شي حاجه، درتها ليه ما مازال ما كلتو، هي ما كلتو. على هادشي دابا باش بغيت نسول المتتبعين ديالي ولا الخوت اللي كيعرف شي دواء ديال الشهية بالنسبة للخيل، شي برا ولا شي حاجة ديال العشوب ولا هذا، يقولها لنا الله يرحمكم الوالدين. هانتوما كيف ما شفتوا، راكم شفتوا كي كانت الحالة ديالو، ولات مع دابا مع هو عنده l'étalon ديال الهداده، وكيجيبوا الناس العودات ديالهم ولا العودات اللي عندنا هنا فينا وهذا. العود كيعيا وكيضعف، كتمشي له الحالة ديالو، معني كيبقى يهد حتى التالي ديال الهداده مع الحرارة وداك الشيء، ومع كيجيوه المواسم وكيخرج المواسم وهذا، العود كياكلها في صحته. على هذا الشيء الخوت باش انا سولتكم الخوت، ها انتم شوفوا الحالة ديالو. دس راه كانوا شفتوا واحد الفيديوهات ديالو كانوا ضعيف فيهم، دابا الحمد لله بدا كيربي الحالة ديالو، ولكن الماكلة ديالو ما كياكلش مزيان. ها انتم دابا هادشي راه في الصباح، ها هو مازال هنايا. دابا هادشي ها هو دابا غادي يبقى له هنا فينا، خصني نحيدو له باش في العشية نعطيه غير شي حاجة قليله اولا ما نعطيهش العلف. فهمتوا كيفاش؟ دابا هكا دابا حنايا غاديين معاه، ملي كنشوفوه بحال هكا خلاه كنجمعو كنحيدو كنعطيه لهاد الجدار اللي حداه، وفي العشية اما نعطيه غير شي حاجة قليله اولا ما كنعطيهش كاع. وبالنسبة دابا ملي شفتو هكا، دابا انا غير من خرجت شوية يدوش وصافي، هو راه واكل منه غير شي حاجة قليله، ما واكلش منه بزاف. يقدر هاد العشية هادي راه ما خصنيش كاع نعطيه العلف حتى غدا في الصباح. فهمتوا كيفاش؟ دابا هذا هو السبب باش ما كيخليش انه يربي الحالة ديالو مزيان ويصحاح ويعجب. هذا هو اللي كاين الخوت. المهم الفيديو ديال اليوم هو هذا الخوت. نتمنى من الله نكون بهذا الفيديو هذا لقيت جميع المتتبعين ديالي ولا المشاهدين ديالي على خير وبخير وصحة جيدة. المهم الخوت كنت ناقل معكم الفيديو، كندوش الايراب خرجته وجيت نكست ليه هاد البلاصة هادي ديالو نقيتها له. كنت ناقل معكم كلشي كيف ما العادة، اللي موالف كنتشاركوا معكم راه كنتشاركوا معكم، سواء كنت مع الخيل هنا فينا او لا كيف ما قلت لكم، او لا مع الكسيبه، او لا في الفلاحة درت شي حاجة في الفلاحة، او لا كنت مشيت للموسم، كنشارك معكم كاع كلشي. وعلى ذكر الموسم ما كنتش بغيت كاع نهضر انا في هذا الموضوع هذا، لكن ان شاء الله دابا من جاتها الهضرة غادي نقول لكم واحد. دابا في هاد الساعة ما كاينينش المواسم، راهم حابسين، ما نقولش لكم شي حاجة ديال المواسم ولا شي حاجة. الا كان شي موسم فينا قريب وبغيت نمشي نتفرج شي شوية ولا هذا راني نقول معكم. فاللي كيمشي للمواسم وهذا الله يسهل لهم الامور، الله يجيب لهم التيسير، الله يسهلناكم في هاد الساعة الخوت، والله يعاونكم. إيراب.